انا زعما كيوقفوني الناس كبارين، وهذه الحاجة كتعجبني، هو كيقول لك مؤدب ومربي تبارك الله. تبارك الله. أكيد. كانت بنت وحده اللي كتفرقنا هادشي، قلنا نعاونوها، مشينا نفرقوا الماء على les chambres وكذا، كلشي كنفتح الباب بنادم كيخنزر، بنادم ما مزيانش. اول باب غنفتحو غيضحك معايا هو هاد خونا، فتح كعطيه الماء، واش في واحد تشوفها بحال هكا؟ علاش فيه بحال هكا؟ وانا كنقول فيرا ما عرفتش فين شايفو، فهمتي؟ شفتو ما صافي، عرفتش فين خليني شايفو. نكمل سير القصة. كمل. وانا شفي ديك بحال هكا، صافي درت فيه قلت هذا شايفو في شي بلاصة، دخلت حيت كنقول هذا شايفو في شي بلاصة، شايفو في شي بلاصة، واقيلا خدام معاهم. طافي مسكين راه غا الاخر غير هبيل، ما ديوش عليه. وجاوبت السكسوين، حيت السكسوين في الكلاش اللي كلاشات فيرا جبدات الشيخات، واخا مازال ما بانت فينال. قول لها ما تجبدليش.